توقعنا عند مراجعتنا للنوت 20 أن تقوم سامسونج بدمج سلسلة النوت مع الأس، وذلك لإفساح المجال أمام سلسلة الفولد. فعلا هذا ما حدث، ولم نرى النوت 21 العام الماضي، ووعدت سامسونج بتعويض محبي النوت بالأس 22 ألترا. وها نحن اليوم وبعد تجربة مطولة ومعمقة لنجيب هل إذا كان هذا القرار صائبا أم لا، وهل الهاتف الناتج عن الدمج هو هاتف كامل متكامل؟ لنرى. عند النظر لواجهة الأس 22 ألترا ستظن للوهلة الأولى أنه الجالكسي نوت 20 أو أحد هواتف سلسلة النوت على الأقل، وذلك لأن الزوايا شبه مربعة وليست شبه دائرية كما اعتدنا أن نرى في سلسلة الأس سابقا. ليس هذا فقط، بل إن الحواف مسطحة من الأعلى والأسفل، لذا يستطيع الأس 22 ألترا الوقوف على الطاولة دون الحاجة لمساعدة. عند الالتفاف والنظر لظهر الهاتف لاحظنا أول اختلاف أو تميز للهاتف عن بقية أقرانه، وهو مظهر الكاميرات التي جاءت على شكل حلقات أو خواتم بارزة عن الظهر. نقترب ونمسك بالهاتف. لا نعلم لماذا أحسسنا بأن الهاتف أفخم من النوت 20 ألترا، مع أن التصميم الزجاجي المنحني عند الحواف من الأمام والخلف متشابه. ربما السبب هو طبقة الحماية الأحدث فيكتوس بلس، أو السبب هو الوزن الأثقل الذي يصل لحوالي ربع كيلوغرام. ربما السبب أيضا إطار الألمنيوم الأسمك والذي جعل إمساك الحواف أفضل، فإطار النوت 20 كان رفيعا وغير مريح لليد أحيانا. الهاتف ضخم ومن الصعب التحكم به بيد واحدة، خصوصا لملاك الأيادي الصغيرة نسبيا، بالرغم من أنه أقصر من النوت بقليل كما نشاهد، لكنه أعرض أيضا، وهذا أفضل لأنه يحتوي بداخله سلاح جديد سيحتاج للشاشة الأعرض وسنتحدث عنه لاحقا. رغم بعض الاختلافات البسيطة التي ذكرناها، لكننا لا نخفي شعورنا بأن التصميم شبه متطابق للنوت 20 ألترا، فالاختلافات الجوهرية قليلة، ومنها شكل الكاميرات ومكان وضع شريحة الاتصال. أما بقية المداخل فهي مشابهة للنوت 20. أيضا الواجهة الأمامية بنفس الأسلوب أو ستايل، أي شاشة منحنية وشبه كاملة مع خرم أو ثقب للكاميرا الأمامية، وكنا نتمنى لو تم وضعها تحت الشاشة. أيضا للأسف اضطررنا للتضحية بفخامة التصميم من أجل استخدام هذا الغطاء، وذلك لسببين: الأول من أجل تسهيل استخدام الهاتف باليد، الثاني من أجل حماية الهاتف من الصدمات، وهو ما يفعله 80% من مستخدمي الهواتف الذكية حسب الإحصائيات. بالنسبة للبصمة فهي تحت الشاشة، وهي أسرع وأفضل بمراحل من بصمة النوت 20. الآن جاء الدور للحديث عن السلاح الخفي بداخل الأس 22 ألترا، الأس بن. القلم أخيرا أصبح داخل سلسلة الأس، وهو موجود ليبقى حتى بعد إلغاء سلسلة النوت، والجميل أنه أصبح متناسبا مع اسم الهاتف جالاكسي أس بن، أس. تصميم وأبعاد قلم الأس بن مشابه لسابقه، حتى أنه يعمل على هاتف النوت 20، لكن ليس بنفس السلاسة، فالآن أصبح أسلس وأسرع مع الأس، لأن زمن تأخر الاستجابة أقل، وهو 2.8 جزء بالثانية بدلا من 9 أجزاء بالثانية كما بالنوت 20 ألترا. بالتأكيد النوت 22 أو الأس 22 ألترا مضاد للماء والغبار بمعيار IP68، ويتوفر بالسوق 4 ألوان من الهاتف، هي الأبيض، الأسود، الأحمر الأرجواني، وأخيرا الأخضر الداكن الذي لدينا، وكل هذه النسخ بقلم أسود اللون. قبل الحديث عن شاشة الجالاكسي أس 22 ألترا لنتفق على شيء: سامسونج تصنع أفضل الشاشات بالعالم حتى هذه اللحظة، لذا ستجد هواتف منافسة مثل الآيفون يستخدم شاشات من سامسونج، وهذه حقيقة. المحصلة أو النتيجة هي أن الأس 22 ألترا سيمتلك واحدة من أفضل شاشات الهواتف بالعالم، وفعلا هي كذلك. بداية الشاشة عملاقة بقطر 6.8 إنش، تتميز بتشبع وتباين مرتفع للألوان، وهي تنبض بالحياة، كما أن اللون الأسود أسود حقيقي وليس مصطنع، لأنها من نوع أوليد، وتحدثت عن أفضل أنواع الشاشات في فيديو خاص تجده بالأسفل. بقية مواصفات الشاشة معروضة أمامك، وأنا لن أتحدث كثيرا عنها، وسأكتفي بالحديث عن أهم ما يميزها. أول ميزة هي تردد شاشة متغير يبدأ من 1 هرتز، يستخدم لعرض صور ثابتة
وينتهي ب 120 هرتز، يستخدم لعرض صور متحركة سريعة مثل الألعاب. للعلم يمكن تشغيل التردد المرتفع مع دقة QHD أو Quad HD، وهو ما لم يوفره النوت 20 سابقا. ميزة أخرى فريدة لن تجدها إلا بالأس 22 ألترا، وهي السطوع الجبار الذي يصل ل 1750 نتس، وهذا السطوع يجعلك تشاهد الشاشة تحت أشعة الشمس الساطعة دون مشاكل. الشاشة قوية ومنافسة، وإذا كان هنالك شيء يجب إضافته لها مستقبلا فهو دعم المليار لون برأينا. كما أننا نفضل الشاشة المسطحة لتجنب اللمسات غير المقصودة لحواف الشاشة، ومن أجل القلم أيضا. الآن مع الصوت أو التجربة الصوتية، وطبعا الأس 22 مثل أي هاتف رائد يقدم سماعتي ستيريو. السماعة الأولى أسفل الهاتف والثانية فوق الشاشة، أي مدمجة مع سماعة المكالمات. كلا السماعتان يقدمان صوت مرتفع ونقي، خصوصا عند تفعيل دولبي آتموس. لكن لدينا ملاحظتين. الأولى هي مكان السماعة الخارجية التي كان يجب أن تكون على اليمين بدلا من اليسار، وذلك من أجل تجنب تغطيتها أثناء اللعب. قد يظن البعض أنه يمكن تجنب هذه المشكلة عند قلب الهاتف، لكنه سيتفاجأ بأن مكان الكاميرات يخفف أو يعيق تجربة اللعب. الملاحظة الثانية هي عدم وجود منفذ السماعات 3.5 ملم، وعدم إرفاق سماعات USB-C، وهذا أمر مؤسف. عموما التجربة الصوتية جيدة جدا، ويمكن تحسينها عبر جعل السماعة الخارجية الثانية منفصلة عن سماعة المكالمة. بالنسبة لنبضات محرك الاهتزاز أو ردات فعل اللمس فهي مقبولة، وأقول مقبولة لأنها كانت أقوى بالأس 21 والنوت 20. تحدثنا مطولا عن الأمر في فيديو خاص إن كنت مهتما. أخيرا وبعد معاناة طويلة مع معالجات الإكسينوس، قررت سامسونج أن تمنح المنطقة العربية معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول، والذي كان مخصصا لأمريكا والصين سابقا. نحن لا نريد الحديث عن مواصفات الهاتف أو المعالج بالتحديد، فما يهمنا كمستخدمين هو التجربة الفعلية، لذا سنكتفي بوضع المواصفات على الشاشة، ونلاحظ عدم دعم الذاكرة الخارجية بالهاتف للأسف. هنا تجد نتائج اختبار تطبيقات قياس الأداء. تجربتنا للأداء أو سرعة الهاتف كانت الأفضل في تاريخ هواتف سامسونج التي حملناها، فهو سريع وسلس بالحركات، سواء كان ذلك بفتح التطبيقات أو التنقل بين المفتوح منها. نحن تحدثنا مطولا وبأكثر من فيديو حول الأداء، لذا سنضع روابط للمهتمين بالأعلى أو بالأسفل. ميزة جديدة وجب ذكرها وهي زيادة الرام عبر حجز جزء من الذاكرة الداخلية وتخصيصها كرام افتراضية من أجل إبقاء التطبيقات مفتوحة بالخلفية والعودة لها وقت الحاجة. قبل إنهاء جزئية الأداء لدينا ملاحظتين مهمتين. الأولى هي وجود نسخة أخرى من الهاتف بمعالج إكسينوس 2200، وهي نسخة مخصصة لأوروبا. هذه النسخة قوية وقريبة للسناب دراجون بالأداء حسب المقارنات التي شاهدناها، لكن ينقصها دعم مطوري التطبيقات والألعاب. مثلا وردنا من متابعينا الأعزاء والمالكين لنسخة الإكسينوس أن خيارات الرسوميات بلعبة PUBG لا تحتوي على خيار قوي أو إكستريم الذي يشغل اللعبة على 60 إطار بالثانية بدلا من 30. ورغم معرفتنا بأن المطورين سيقومون بإضافة الخيار بعد فترة، إلى أن معالج سناب دراجون يبقى الأكثر دعما لأنه متواجد في معظم الهواتف المنافسة عكس الإكسينوس المحصور بهواتف سامسونج. الملاحظة الثانية هي الحرارة التي أصبحت لا تطاق مؤخرا عند الضغط على الهاتف. صدقا نحن لا نعلم هل السبب هو ارتفاع حرارة الجو مع وصول الصيف وبالتالي ازدادت الحرارة، أم أن تشغيل وضع إدارة أداء الألعاب البديل هو السبب. ننتقل للنظام. الأس يعمل بنظام أندرويد 12، فوقه واجهة One UI 4.1 المصممة من سامسونج. واجهة One UI خفيفة وبسيطة كمظهر خارجي، لكنها ثقيلة من الداخل، والسبب كمية المميزات الإضافية داخلها والتي تعمل بالخلفية، أي أنك لن تشاهدها مباشرة. تحتاج طبعا لمعالج قوي وذاكرة عشوائية كبيرة، لكن وبما أن هذا الهاتف بالتحديد قوي فلن تشعر بأي تعليق، وهو أسلس هاتف جالكسي أمسكناه حتى الآن. الواجهة بسيطة كما قلنا، وهي مصممة لتسهيل استخدام الجهاز بيد واحدة، لذا ستجد الإعدادات والتطبيقات الأساسية مثل الرسائل والاتصال تبدأ من النصف السفلي للشاشة وتسهيل الوصول إليها، كما أن شريط الإشعارات يمكن عرضه عبر السحب من منتصف الشاشة. شريط مستوى الصوت أصبح بجانب الأزرار، أي بمنتصف الشاشة بدلا من فوق الشاشة،
وهو ما افتقدناه أو انتقدناه عند مراجعتنا للجالكسي نوت 20. شكرا سامسونج لأنك استمعت لنا. للعلم لدينا أكثر من فيديو يتحدث عن مميزات الواجهة وتجدها من فوق أو تحت عند الوصف. ننتقل سريعا لما كان يميز النوت سابقا والأس ألترا حديثا. القلم عبارة عن طعم موجود بسنارة سامسونج، وإذا قمت بابتلاع الطعم أي اعتدت على استخدام مميزاته فأنت وقعت بسنارة سامسونج، ولن تستبدل هاتفك إلا بهاتف آخر لديه هذا القلم. هذا القلم يمتلك الكثير من المميزات والاستخدامات، أبسطها استخدامه كفأرة أو ماوس لتحرك به الهاتف، سواء كان ذلك على الشاشة نفسها أو عن بعد. أيضا يمكن أن تحدد جزء من الشاشة وتكتب عليها ملاحظات لتساعد بها صديقك، أو أن تترجم كلمة ما عبر الإشارة عليها، أو يمكنك أن تكبر صورة ما. مميزات القلم كثيرة وقد نقوم بعمل حلقة تتحدث عنها، فتأكد أنك مشترك بالقناة. الهاتف جاء بنظام أندرويد 12 وبالتالي حصل على بعض مميزاته، أهمها إمكانية إيقاف الوصول للميكروفون والكاميرا عبر أيقونات خاصة داخل شريط الإشعارات. ميزة مهمة في جزئية النظام وهي دعم الهاتف للتحديثات الرئيسية حتى 4 سنوات، أي حتى أندرويد 16، وهو ما لم نره من جوجل مطورة أندرويد، لذا نرفع القبعة لسامسونج. ننتقل سريعا لأكثر ما يحبه المستخدمون، الكاميرات. بداية لنعرض مواصفات الكاميرات. كما نلاحظ هي مطابقة للأس 21 ألترا باختلاف بسيط، وهو جعل طبقة حماية الكاميرا الرئيسية أقل عرضة لانعكاس الضوء، وأيضا تحسين معالج الصور بالهاتف المعروف بالISP. طبعا نحن لن نتحدث عن الأرقام لأن التجربة والنتائج هي الأهم، لذا سنخرج من الاستوديو ليبدأ التصوير بالخارج. نبدأ مع الكاميرا الرئيسية التي أنتجت صور ممتازة من تجربتنا وأقرب للواقع مقارنة بهواتف سامسونج السابقة، كما أن تعاملها مع الظلال عبر ال HDR أفضل من أي هاتف حملناه، والسبب يعود لمعالج التصوير الأحدث. أيضا التعامل مع الإضاءة المرتفعة وانعكاس الضوء أفضل من سابقيه كما نلاحظ هنا، والسبب هو طبقة الحماية الجديدة للكاميرا. الصور بالإضاءة الجيدة من أفضل ما يكون، ولكن الأهم برأينا هو الإضاءة المنخفضة التي تحدد قوة الكاميرا من ضعفها. والعدسة الرئيسية للأس 22 ألترا قدمت لنا صور قوية حتى بالإضاءة المنخفضة، وعند استخدامنا لخيار الوضع الليلي التقطنا صور كما لو أن هنالك لمبة مضيئة بالمكان. يمكن استغلال دقة الكاميرا الرئيسية بالكامل عبر التصوير بدقة 108 ميجا بكسل، كما يمكن تحسين تفاصيل المشهد عبر خيار محسن التفاصيل، ونحن ننصح باستخدامه في النهار. الشيء الذي يهم الكثيرين هو الصور الشخصية أو البورتريت، والألترا يعد من أفضل الخيارات لتصوير الصور الشخصية أو البورتريت، خصوصا عند استخدام كاميرا التقريب 3 مرات، حيث أنتجت صور قوية وبتحديد حواف من أفضل ما يكون، والفضل للذكاء الاصطناعي. هذا الذكاء يمنحك قدرة على تحديد الحواف بشكل دقيق وإضافة تأثيرات لعزل الخلفية، وهو ممتع للأمانة. كاميرا التقريب 3X تنتج صور جيدة عند توفر إضاءة جيدة، وتنخفض الجودة بانخفاض الإضاءة. ونفس الأمر ينطبق على العدسة الواسعة، فهي تمنحنا صور جيدة عند توفر إضاءة جيدة، وتنخفض كلما انخفضت الإضاءة. العدسة الواسعة أقل اتساعا من تلك الموجودة بالنوت 20، ولكن المواصفات لم تتغير منذ سنوات. الجديد مع العدسة الواسعة هو إمكانية استخدامها لأخذ صور مقربة للأجسام أو ماكرو، وعلى عكس ما توقعنا فقد استمتعنا واستفدنا من هذه الميزة. العدسة الأخيرة هي التقريب 10 مرات بشكل حقيقي، وهذه العدسة تنتج صور جميلة بالإضاءة الجيدة، وهي التي سمحت بتقريب الصور حتى 100 مرة. ونحن نحب الهواتف التي تمنحنا مرونة بالتصوير، حيث يمكننا تصوير مشهد كامل وواسع أو تقريب لأبعد مكان دون الاضطرار لتغيير مكان وقوفنا. شيء غريب تم ملاحظته عند التقريب، وهو استخدام عدسة التقريب 3X عند التقريب 10 مرات بدلا من عدسة 10X، ولا يتم استخدام 10X إلا في حال الوصول للتقريب 15 مرة أو أكثر، مع أن الإضاءة جيدة ولا حاجة لهذا الأمر. أيضا لاحظنا أن الهاتف يستخدم العدسة الرئيسية للتقريب بدلا من 10X في حال كانت الإضاءة منخفضة. بالنسبة للفيديو فالهاتف لديه قدرة على التصوير حتى 8K بمعدل 24 إطار بالثانية. صدقا كنا نستخدم 4K أو Full HD لأن الاهتزاز أقل، كما أن هذا الخيار مدعوم في جميع الكاميرات. الجميل أيضا أن تغير الألوان عند التنقل بين الكاميرات أقل من السابق، وهو أمر جيد، ونتمنى بالمستقبل أن تصبح الألوان متطابقة. يمكن تصوير فيديو بطيء جدا يصل ل 720 إطار بالثانية،
لكنه بدقة HD ويحتاج الإضاءة مرتفعة لإنتاج جودة مقبولة. عموما تجربة الفيديو جيدة جدا خصوصا من الكاميرا الرئيسية. هنالك شيء آخر وجب ذكره في قسم الكاميرات، وهو الدعم أشهر تطبيقات التواصل الاجتماعي لكاميرات الهاتف. لمن لا يعلم فإن تطبيقات التواصل الاجتماعي المخصصة للأندرويد عندما تقوم بأخذ الصور فإنها لا تقوم باستخدام تطبيق الكاميرا الرئيسي الذي يأتي مع الذكاء الاصطناعي، بل تقوم بأخذ الصور عبر تصوير شاشة تطبيق الكاميرا. مع الأس 22 أصبحت أشهر 3 منصات وهي سناب شات وإنستغرام وتيك توك يدعمن كاميرات الهاتف. لكن الملاحظة الوحيدة لدينا هو أن سناب شات هو الوحيد الذي يدعم ال4 عدسات، أما الإنستغرام والتيك توك فلا يدعمان عدسة ال10X. أخيرا وليس آخرا، فإن الكاميرات الخلفية قوية ومنافسة لأعتى وأقوى الهواتف، ونحن مسرورون بالنتائج. مواصفات الكاميرا الأمامية للأس 22 ألترا مشابهة للأس 21 ألترا، أي أنها بدقة تصل ل 40 ميجا بكسل. الجديد طبعا هو معالج التصوير الذي يحسن من قدرة الكاميرا على تحديد الأطراف في وضع الصور الشخصية أو البورتريه. هنا بعض نتائج التصوير وهي تعد جيدة جدا، كما أن زاوية التصوير واسعة. للعلم الوضع الافتراضي للصور بدقة 10 ميجا بكسل، لكن هناك خيار لتفعيل 40 ميجا بكسل للحصول على دقة أعلى عند تقريب الصور. الأس 22 ألترا يدعم التصوير بدقة 4K حتى 60 إطار بالثانية، وهو من الهواتف القليلة التي تدعم هذه الدقة، ونتمنى من الهواتف الرائدة الأخرى خصوصا الأندرويد دعم هذه الدقة. الأس 22 يدعم ال 5G وشريحتي اتصال، وتجد بقية تقنيات الاتصال على الشاشة. أمر مهم وجب ذكره هو ميزة ديكس التي تمكنك من تحويل الهاتف لما يشبه الحاسوب عبر توصيله بالشاشة اللاسلكية، وهذا أمر ممتاز لرجال الأعمال والأشخاص الذين يعتمدون على هواتفهم كبديل مؤقت للحاسوب. بطارية الأس 22 ألترا حجمها 5000 ملي أمبير، ومن تجربتنا فهي تعد جيدة وأفضل بمراحل من بطارية النوت 20 ألترا، حيث استطاعت الصمود ليوم كامل دون مشاكل وحوالي 6 ساعات من وقت تشغيل الشاشة. ومع هذا فإنها لا تصل لأكثر من يوم واحد مثل هواتف أخرى كالبوكو X3 برو. بالنسبة للشحن فالهاتف يدعم الشحن السريع بقدرة 45 واط، وللأمانة نحن كنا نستخدم شاحن بقدرة 25 واط لأنه لم يقدم وقت أقل بكثير من شاحن ال 45 واط، فكلاهما يمكنهما شحن الهاتف بالكامل خلال ساعة تقريبا. كما أننا ننصح بتفعيل وضعية حماية البطارية للحفاظ عليها، خصوصا إذا كنت ستحتفظ بالهاتف لأكثر من 2 سنين. طبعا الهاتف يدعم الشحن اللاسلكي واللاسلكي السريع، كما أن بطارية القلم تصمد ل 24 ساعة بوضع الاستعداد، وعملية الشحن الكاملة تستغرق 6 دقائق فقط. السعر الرسمي للجالكسي أس 22 ألترا $1200 لنسخة 128 جيجا بايت، مع العلم أن السعر قد يرتفع في بعض البلدان بسبب الضرائب، والسعر برأينا مرتفع أو ألترا. بالنهاية نحن نرى أن الجالكسي أس 22 ألترا يعد بديل أو خليفة ممتاز سلسلة النوت العريقة، بل وتفوق على هواتف النوت السابقة خصوصا بالكاميرا. صدقا نحن نعتبر هذا الهاتف شبه متكامل، وذلك لأنه يمتلك كل شيء تقريبا، من الشاشة الجميلة الأداء القوي وغيرهم، علاوة على وجود القلم لرفع الإنتاجية. نحن نقول شبه متكامل لأن البعض قد لا يهتمون أو يحبون الهواتف الضخمة، أو قد لا يقومون باستخدام القلم، لذا ننصح هؤلاء بالتوجه إلى الهواتف التقليدية من سلسلة الأس أو إلى هواتف أخرى من شركات أخرى. عموما هذا كان رأينا بالجالكسي أس 22 ألترا. ما رأيك بالهاتف؟ اكتب رأيك بالتعليقات، ولا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد. متأسف على الإطالة، شكرا على المشاهدة، نراك الحلقة القادمة إن شاء الله.